المقامة الأولى الصنعانية. قال حدث الحارث بن همام قال لما اقتعدت غارب الاغتراب، يعني سافرت وأنا أتني المطربة عن الأطراب، بعدني الفقر عن الأمثال والأتراب والزملاء، طوحت بطوائح الزمن، يعني قذفتني القواذف ورمتني هذه الحوادث بعيدا إلى صنعاء اليمن. صنعاء هناك بلد بيمن. صنعاء بلد صغير وبلد كبير، الكبير ها هنا مراد بيمن. لما دخلتها فدخلت خاوي الوفاض، كان قرابي خاليا بادي الإنفاض وكان الفقر ظاهرا. لا أملك بلغة، ما أجد شيئا أتبلغ به في السفر، ولا أجد في جرابي مضغة، ما كان معي شيء ولا لقمة ولا شيء آخر. فطفقت جوب طرقاتها، فأخذت أقطع وسير في طرقات صنعاء مثل الهائم المتحير، وأجول في حوماتها وفي سككها جولان الحائم، كما أن الحائم العاطش عطشان يجول، فكذلك كنت أنا أجول وأرد في مسارح لمحاتي. وكنت أطلب في مسارح أنظاري ولمحاتي ومسارح غدواتي وروحاتي، يعني في مواقع التي كنت أنا أرتع فيها في الصباح والمساء كريما، رجلا كريما، كنت أطلب رجلا كريما أخلق له ديباجتي، يعني كنت أريد أن أسأله شيئا وأذله نفسي وأبوح إليه بحاجتي وأظهر إليه بحاجتي. وكذلك كنت أطلب وأرود أديبا يفرج رؤيته غمتي، يعني برؤيته تتفرج غمتي وتروي روايته غلتي، وكذلك كنت أريد أن تروي روايته غلتي وعطشي، حتى عدتني خاتمة المطاف، يعني كنت أجول وأطوف، وفي الآخر هدتني فاتحة الألطاف، ألطاف الرحمن هدتني إلى ناد رحيب، إلى مجلس وإلى محفل وسيع. كان ذلك المجلس محتن على زحام ونحيب، محتن من الشامل على زحام على كثير من الناس، وكان فيه بكاء، فولجت غاية الجمع، يعني في آخر وفي وسط الناس دخلت لأصبر مجلبة كي أتحقق عن سبب هذا البكاء وسبب هذا الاجتماع. كي أصبر وأتحقق عن مجلبة الدمع وسببه، فرأيت في بهرة الحلقة، يعني في وسط الحلقة، شخصا شخط الخلقة، فرأيت شخصا ضعيف الخلقة، وكان ضعيفا عليه أوبة السياحة، يعني عنده متاع السفر وله رنة النياحة، كان يبكي وهو يتبع الأشجاع، يتكلم بكلام ذا سجع بجواهر لفظه بنفائس الألفاظ، ويقرع الأسماء بزواجر وعظ، كان يعظ وفي أثناء الوعظ كان يقرع أسماع الناس ويزجر. وقد أحاطت بأخلاط الزمر، وأحاطت به مختلف من الناس وجماعات من الناس، إحاطة الهالة بالقمر، كما أن الهالة والجلد تحوط بالقمر، والأكمام بالثمر، كما أن الأكمام وكم يحوط بالثمر، فكذلك أحاط به الناس. فدلبت إليه لأقتبس من فوائده، فقربت منه لأستفيد من فوائده.
وألتقط بعض فرائده، وكنت أريد أن ألتقط من فرائده الفريدة، فسمعته يقول حين خب في مجاله لما تكلم حول الموضوع فقال: وهدرت شقاشق ارتجاله، كان خطيبا مرعدا مسقعا، فتكلم وقال: أيها السادر في غلوائه، أيها الرجل الغافل في غلوائه، السادل ثوب خيلائه، الذي يسدل ثوب الكبر، الجامخ في جهالاته، أيها الغافل المائل في جهالاته، الجانخ إلى خزعبلاته، الجانخ المائل إلى الأشياء التي لا تفيد. إلى ما تستمر على غيك؟ متى ما تستمر ومتى ما تفعل ومتى ما تستمر على غيك وبغيك وتستمرئ مرأى بغيك وأنت تتلظظ بهذا المرعى التي أنت فيها بغي، وحتى ما تتناهى في زهوك، وإلى ما تنتهي في كبرك. ألا ترى إن الله يراك يسألك. ولا تنتهي عن لهوك. لماذا لا تنتهي عن لهوك ولعبك؟ تبارز بمعصيتك مالك ناسيتك. أنت تبارز مالك ناسيتك، تعصي وتشتري بقبح سيرتك على عالم سريرتك، وتتوارى عن قريبك وأنت بمرأى رقيبك. الله ينظر ويرى، وتستخفي من مملوك وما تخفى خافية على مليكك. أنت إذا تذنب فتستخفي من كل رجل وإن كان صبيا، وأنت إذا تفعل ذنبا أو فعلا قبيحا فلا تستخفي من مليكك القادر المقتدر، وهو يراك في أي مكان كنت. أتظن أن ستنفعك حالك؟ لا تنفعك هذه الحالة. إذ آن ارتحالك، إذ آن وقت الأجل، أو ينقذك مالك حين تبكك أعمالك. إذا أوبقتك أعمالك فلا تنقذك أموالك. أو يغني عنك ندمك إذا زلت قدمك. إذا زلت قدمك فهل ندمك يغني عنك؟ لا يغني عنك. أو يعتب عليك معشرك يوم يضمك محشرك. هل انتهت محجة اهتدائك؟ لماذا لا تنتهج سبيل الاهتداء؟ وعجلت معالجة دائك، لماذا لا تعالج داءك؟ داءك العضال، الكبر والحسد وغيرها من الأمراض الباطنة والظاهرة. وفللت شبات اعتدائك، لماذا لا تفلل شبات اعتدائك؟ وقطعت نفسك فهي أكبر أعدائك. إن أكبر أعدائك التي بين جنبيك هو تخدعك. أما الحمام ميعادك فما إعدادك؟ الموت قريب، وكذلك أنت تموت يوما، فما إعدادك للآخرة؟ ماذا أعددت للآخرة؟ وبالمشيب إنذارك، فما أعذارك؟ أنت إذا شبت فهذا أول إنذار لك. الشعر الأبيض هو أول نذير لك. أما إذا لم تنتهي من الذنوب فما الأعذار عندك؟ إذا وقفت أمام الله تعالى وفي اللحد مقيلك، فما قيلك؟ صحيح أنت تقول آخر المقيل هو اللحد، آخري أرمگاه قبر. من قال لك آخري أرمگاه قبر؟ آخري أرمگاه نہیں. فما قيلك؟ ما جوابك عند الله؟ إذا سألك من ربك فماذا تجيب؟ وإذا سألك عن رسولك من رسولك فماذا تجيب؟ فبأيش تجيب؟ وإلى الله تعالى مسيرك، فمن نصيرك؟ من ينصرك ذاك الوقت؟ طالما أيقظك الدهر أيقظك في كل حين وفي كل وقت، ومع ذلك فتناقعست أنت، وجذبك الوعظ فتقاعست. في كل موضع سمعت وعظ الخطيب ومواعظ الواعظين، ولكن
تقاعست وتأخرت وما أجبتها، وتجلت لك العبر والبصائر فتعاميت صرت متعاميا، وحسحس لك الحق وظهر لك الحق في كل موضع فتماريت، أنت وقعت في الشك، وأذكرك الموت فتناسيت، الموت أذكرك في كل موضع، أينما تذهب الموت خلفك كالأسد، ولكنك أنت تتناسى، وأمكنك أن تواسي فما أسيت، حان لك الأوقات أن تواسي الغرباء والفقراء والجيران، ولكن ما أسيت أحدا، توثر فلسا تعيه على ذكر تعيه، أنت تؤثر وتوثر الفلوس والروبيات والدولار في كل موضع، عيش على ذكر والقرآن والتلاوة، أنت لا تحب التلاوة إنما تحب الفلوس، تحب الحلويات، وكذلك كثير من اللذات والدجاجات، وتختار قصرا تعليه على بر تليه، أنت في كل موضع تختار قصرا، وتختار سيارة حمراء وسيارة سوداء، وكذلك تختار القصور العالية على البر والتقوى. صديقك وزميلك الحقيقي هو التقوى، ولكنك ايش تختار؟ تختار القصور، تختار الأزواج، تختار الربيات، وترغب عن هاد تستهديه إلى زاد تستهديه، أنت ترغب عن كل هاد وعن كل داع ومبلغ وواغب، أنت تختار، وكذلك ترغب إلى أيش؟ إلى زاد وإلى متاع، وكذلك إلى الهدايا والعطايا، من يعطيني من يهديني شيئا، وتغلب حب ثوب تشتريه على ثواب تشتريه، أنت تغلب حب الثوب، لباسي ليس بجيد في كل موضع أنت تريد وفي كل وقت، وكذلك إذا تذهب، وكذلك إذا أنت تريد أن أذهب إلى أي محفل ومجلس فتريد أن ترتدي رداء جميل وكذلك ثياب جميلة فاخرة وقشيبة، ولا تختار ولا تغلب حب الثواب، وكذلك يوقيت الصلاة أعلق بقلبك من مواقيت الصلاة، أنت تحب اليوقيت الصلاة، وكذلك تحب العوض عن كل شيء، ولا تحب مواقيت الصلاة. ماذا أفعل بمواقيت الصلاة؟ انظر، الصلاة للبتان، صحيح، الصلاة للملا، الصلاة للعلماء والطلبة، نحن ماذا نفعل؟ نحن فقد نقتصب الأموال ونجمعها، ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده، يجمع المال ويعدد وله نار وله حطمة